كل ما أكون بمطعم آسيوي لازم أطلب هيدي الأكلة على قد ما بحبها. chicken cashew بعتبرها من أطيب الأكلات الآسيوية. إذا بتوافقوني الرأي سيفوا الفيديو لنعملها اليوم بأسهل وأشهى طريقة. بدنا كيلو من صورة الدجاج، بنضيف فوقه بابريكا، فلفل أسود وشوية ملح، ملعقتين كبار نشا، ملعقتين كبار طحين، ملعقة صغيرة baking powder وملعقة صغيرة baking soda. بنغلف فيهم الدجاج كتير منيح، وعلى نار عالية مع حوالي ربع كباية من الزيت النباتي بنقليهم على 3 دفعات مش مرة وحدة. ومن بعد ما يستووا بنشيلهم على جنب. بصلتين مقطعين بهيدا الشكل، جزر، إذا عندكم بروكولي حطوا كمان. من بعد ما يتقلوا ملعقة كبيرة من الثوم المهروس والزنجبيل، فليفلة حلوة على ألوانها، وبنرجع بنرد عليهم الدجاج. وبنكون محضرين الصوص، ولآخد النتيجة المطلوبة استعملت صوصات بنينة: نص كباية من الصويا صوص، ربع كباية oyster sauce، ملعقة كبيرة من زيت السمسم، وملعقة كبيرة من خل الرز أو خل السوشي، ملعقتين كبار من العسل، ملعقة كبيرة من النشا، كباية مي، ومنحركهم كتير منيح. وبنرجع بنضيفهم فوق المكونات وبنتركهم يتسبكوا من بعض من 4 ل 5 دقايق مش أكتر. ما بدنا الخضرة تستوي، لازم تضل عم تقرش. بالآخر بنضيف عليهم الكاجو المحمص. حبيت زينهم بالبصل الأخضر. بنقدمهم مع الرز الأبيض، وألف صحة على قلبكم.